اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، رب السماوات والأرض وما فيهن، ملك السماوات والأرض وما فيهن، خالق السماوات والأرض وما فيهن، يا غياث المستغيثين والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا كاشف الكرب يا إله العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء الصراط. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك، ونعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم تقبل دعواتنا واغفر لنا ذنوبنا وحوباتنا. اللهم تول أمرنا يا رب العالمين، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، إنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم إنك دللت على نفسك على جودك يا رب العالمين. اللهم إنك دللت على نفسك بالجود والكرم إذ قلت يا أرحم الراحمين، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم أغث إخواننا، اللهم أغث إخواننا المقحوطين، اللهم أنزل عليهم غيثك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل عليهم الغيث والبركات برحمتك يا أرحم الراحمين. اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح لنا في ذرياتنا، وأصلح لنا في ذرياتنا. اللهم زوج إخواننا وأخواتنا الأزواج الصالحين والزوجات الصالحات، وارزق من زوجتهم ذرية صالحة طيبة يا رب العالمين، وأصلح ذرية من رزقتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضيقا إلا وسعته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا الله يا كريم، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إليك مددنا أيدينا يا رب العالمين، فلا تردنا خائبين، لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين.
اللهم اكتب لنا بفضلك ورحمتك رضاك والجنة، وأعذنا يا الله من سوء الخاتمة والنار يا رب العالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إذا حشر الناس فاجعلنا من أهل اليمين. اللهم أعطنا كتبنا بأيماننا لا من وراء ظهورنا ولا عن شمائلنا. اللهم جوزنا على الصراط المستقيم، على الصراط إلى جناتك النعيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. إله دعاءنا أقبل، إله دعاءنا أقبل. إله أنت مسلمين ستمت في هذا المكان يا رب العالمين. دعاءنا إله أقبل، دنبقنا إله ناف، إله دنبقنا ناف، إله دنبقنا ناف، دنبق والدينتنا إله ناف. إلهي أمدنا ودن دنب ناف، إله كل جنة وذا دنب ناف. إلهي مرادية بدن بين لنا هي مرادية دينا وذا شيء. إله قفل بوين نجم إذا مراد بوليه مراد كيس ودران لك تعي الله قارسي. إله أنت بك تعافي، إله ولا لهن أنت بك تعافي، إله أنت بك تعافي. رقي دوم 40 أنت بك إله عافي، أنت لقبك إله نعافي. إله ببركة هذا المجمع الكبير نبينا وحنقسو قاري عليه الصلاة والسلام إنه يري قوم ميل سوق ميمادان قاركودنا مدعيان قاركودنا آمين مردهان إلا أجابهم الله. إلهي وكوي دي سنينا إله دعاءنا أقبل. إلهي وإنت بك تعافي، إله وإنت دبتيسن دبت، إله كفيت، إله وإنت قربيسن قربذا كفيت. إله ضد بدن ولا لهين وحا عذر كان مسكحه كل عوالا باجرا. إلهي وعافي، إلهي وعرور لا أنت ذي هي صوتك ولا لهين أجرا. إله عرور صالحين، إله سي، إله ضد ولا لهين وحبسك ظلمي وجرا كجرا. إله ظلمي على حبستك كسار، إله حبسك كسار. إله عرور قالت وإلا تجينا وضمضها قالت أي كقاتين باجرا. إلهي ووالدين تودوسوا علي. إله وحان كابرينا بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. إن العذر رضا أذا لما داوين كرو إليهن. إله وأذا داوين كرو إله عافي. إله وحان يقين سنه ميت انتين أدنولين يسوق مدبكنا إن العافي نيسا كسهلا. إلهي وعافي برحمتك يا أرحم الراحمين، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى.